السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم لا سويت تاع الديبا. بون في الديبا تاني عندنا هضرنا افون على لو بوين دو فيو بور مع كونتر هذاك في الديبا. دركا نهضروا على لا كونسيسيون اي لا ريفوتاسيون. هايليك اللي هي كونسيدي اي ريفوتي. داكور. دونك نفهمكم لو بلان تاع لا كونسيسيون كيفاش تجي. بون هذا هو النص تاع الباك كيفاش يمدوا لكم لا بارتي الاولى. البارتي الاولى يمدلك لا تيز دي زوتر اللي هي لا تيز ادفيرس ويزيد لك لي زارغومون معاها. لا تيز دي زوتر ويمدلك هنايا في لا بارتي الاولى هادية يمدلك راي الاخرين، الراي تاع الناس الاخرين في هذيك ليدي. فهمتوا؟ نسموها لا تيز ادفيرس. ويمدلك معاها واحد ارغومون ولا زوج. ومن بعد يدخل في لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي واش يدير؟ الموفمون الاول اللي يديرو l'auteur accepte la thèse adverse هادية ياكسبتيها. ومن بعد يمد l'argument اللي راح يكون pour la thèse adverse هادية. فهمتو؟ بون هنا في البارتي دوزيام بون il va accepter هنايا ويمد argument. ومن بعد mouvement دوزيام اللي راح يديرو il va s'opposer avec des arguments. ومن بعد يولي يجي contre هادية. انا يقول لكم وي زعما الي بور هكا، يهضر لكم هكا يبين لكم بلي راهو بور. من بعد يدور يقول لكم اه لا لا مي هكا، يبدا يجبد لكم يدير لكم دي زارغيمون سوليد كو بون. قلنا يمد لكم دي زارغيمون باش يجي كونتر لا تيز ادفيرس هادية. داكور. ومن بعد تجي la troisième partie اللي هي la conclusion. En bas de la conclusion, l'auteur conclut en donnant son point de vue qui s'oppose contre la thèse adverse. معناتها هنايا راح يمد لو بوين دو فيو تاعو توجور كيما قلنا في الديبا في لا كونكلوزيون. بصح هنايا توجور لو بوين دو فيو تاعو راح يكون اوبوزي على لا تيز ادفيرس، راح يكون اوبوزي على هادية لا تيز على لو بوين دو فيو تاع لي زوتر، راح يكون كونتر il s'oppose عليها. بون هذا pour la concession. ومن بعد عندنا هنايا لا ريفوتاسيون. ريفوتاسيون تاني تاع هذاك النص يمدلك لا بارتي الاولى يمدلك لا تيز ادفيرس ce que pensent les autres, les arguments, les exemples. بون هنايا كيف كيما قلنا في لا كونسيسيون يمدلك لا تيز تاع لا تيز ادفيرس و البوين دو فيو تاع لي زوتر. في هاد لا تيز يهضرلك على لو بوين دو فيو تاع لي زوتر يمدلك ارغيومون لي زيكزامبل تاعني سا ديبون. ومن بعد لا دوزيام بارتي واش يدير؟ l'auteur refuse la thèse adverse. هنايا واش من لا ديفيرونس بين لا كونسيسيون لا ريفوتاسيون؟ هنايا يريفوزي ديريكتومون راح يكون كونتر هادية. فهمت؟ ماشي كيما مع الاول يقبل يقول لك ايه ومن بعد يولي كونتر. هنا لا هنا يجي كونتر ديريكتومون من الاول ويمدلك لي زارغومون و لي زيكزامبل. ومن بعد لا بارتي التروازيام هي لا كونكلوزيون. هنايا وشنو في لا كونكلوزيون؟ توجور l'auteur s'oppose à la thèse adverse. توجور راح يكون اوبوزي هنايا على هاد لا تيز الاولى كيما في لا كونسيسيون. كيف هذا واش يشتركوا سي كو لوتور راح يسوبوز هنايا. واش يختلفوا كو هذيك الاولى الى اكسبت ومن بعد يجي كونتر، هنايا يجي كونتر ديريكتومون. بون هذا ما كان في لا ريفوتاسيون مع لا كونسيسيون. درك ندير لكم الكونت رونجو تاعهم كيفاش يجي. هنايا عندكم كالكو مو اكسبرسيون تاع لا كونسيسيون. بون هنا كيكون راح زعما راح ياكسبتي من بعد يجي كونتر. واش يقول لكم بيان سور من بعد يهضر بعد يقول لكم مي ومن بعد يدور رايو، ولا il est vrai que من بعد pourtant، من بعد il est exact من بعد cependant، من بعد il est évident من بعد يجي mais، من بعد il admet il accepte من بعد يجي pourtant. oui c'est vrai
من بعد يدير لكم مي. هادو مو قادرين يجوا في الباك، بهم تعرفوا باللي راح يدير في لا كونسيسيون. يبدا بهادي من بعد يدور. ومن بعد هنايا عندكم كيلكو مو تاع اكسبرسيون تاع لا ريفوتاسيون اللي هما سيت تيز اي فوس. اكزومبل نعاودلك هضره هنايا على لا تيز هذيك، ومن بعد هاو دخل في لا ريفوتاسيون في البارتي دوزيام. يبدا بهاد الكلمه، نقولكم سيت تيز اي فوس، تعرفوا ديريكتومون بلي سي اون ريفوتاسيون، راهو يفيزي في هذيك الاولى. ولا يقولكم pourtant tout cela est faux، ولا cette idée est sans fondement. هادو